السلام على صاحب الأسماك في أرض الله. هاي شنو؟ لقد سمعت لديك الأسماك يا عم، بكم ستبيع؟ أنا سأشتري. هاي تشين قريش؟ ماذا قلت يا عم؟ يا وقف خلنا اصحصح لك. الو. قل يا عم. عين تفضل. لقد سمعت لديك الأسماك، أنا سأشتري، سأدفع لك ثمن جميل. منين جاي؟ من الحمزة؟ لماذا يا عم؟ غفر الله لك ولوالديك. قال لي شخص أنت تمتلك السمك. هسه شو تريد أنت؟ السمك يا عم، السمك. سمك؟ نعم. إي تعال أنا. هل أنت بايع للسمك؟ أنا سأشتري. تعال أنا أعطيك سمك. بكم ستبيع؟ ببلاش. أقسمت عليك بالله يا عم، بكم ستبيع؟ ألو. بكم ستبيع؟ وأين مدينتك؟ يا معود احكي، كوني قاعد من النوم. قلت لك أنا شاري للسمك، إن كانت لديك سأتي إليك، وإن لا سأذهب، وأرجو المعذرة. ايش تشتري أنت؟ السمك يا عم، لماذا لا تعلم ماذا يكون السمك؟ أي موجود عندي سمك، تعال. بكم ستبيع؟ تعال بيش ما تريد أخذ. شكرا لك أخي العزيز، سأدفع لك 100 درهم. 100 درهم؟ نعم. و50 الناقة تحمل الخمر. أعوذ بالله، إنك من أتباع الخمر. أنا لا أريد الخمر. شو تريد؟ السمك فقط. إيه تعال اخذ يلا. 100 درهم؟ سآتي إليك ب50 ناقة محملة بالبشر، سيقومون بشراء جميع السمك. يلا جسم جسم. إن شاء الله. توديهم العلا ومن عبد السميع هم عده. نستعينكم عذرا. ماذا بك عين؟ إلى اللقاء. هذا مريض، هذا ما أدري. هل سمعتم ماذا قال عني؟ قال هذا عليل. والله لا أعلم لماذا قال هذا الكلام.